السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سعيد من قناة نيو سيستم تكنولوجي. ان شاء الله النهاردة هنتكلم على الستاتيك فيلد والستاتيك ميثود وازاي نستدعيهم. الستاتيك هي عبارة عن كيورد موجودة في ال PHP بتخلينا ان احنا نقدر نعمل accessing للبروبرتي او الميثود من غير ما احنا نعمل اوبجكت. تعالوا نشوف ازاي. قلنا الاول بنعمل فيلد بالشكل ده، بنكتب الاكسس موديفاير حالتنا دي البابليك، بعدين بنكتب اسم الفيلد، بعدين هنا بنروح نعمل اوبجكت مثلا اسمه user 1، بعدين كنا بنعمل assign لليوزر 1 new user بالشكل ده كده، بعدين كنا بنأكسس البروبرتي بالشكل ده، كنا نقول user 1 name equal محمد مثلا. لو عاوزين نستخدمه كنا بنستخدمه بالشكل ده your name is، بعدين نستخدم النيم بالشكل ده. تعالوا نعمل ران كده. تمام، البرنامج بتاعنا اشتغل. تعالوا كده نشوف لو احنا خلينا الفيلد ده عبارة عن static field. الستاتيك keyword بتتكتب فين؟ بعد الاكسس موديفاير على طول. يعني لو كان عندك public او private او protected هتكتبها جنبيها هنا static بالشكل ده. تعالوا نعمل run كده تاني، طلع لنا warning وبيقول لنا ان هو accessing static property بالشكل ده as non-static، وانت بتأكسسه بشكل غير static في اللاين اللي اسمه 27 و 28. تمام. طيب ازاي نعالج المشكلة دي؟ ازاي نعمله accessing من غير ما نعمل object؟ وهي دي الميزة اللي هو بيقدمها لنا. ممكن نشيل كل الكلام ده كده او نعمل عليه comment. تعالوا نشوف ازاي هنعمل access الفيلد ده من غير ما نعمل اوبجكت. اول حاجه بنكتب اسم كلاس، بعدين السكوب اوبريتور بالشكل ده، بعدين بنكتب اسم الفيلد بتاعنا ونديله مثلا اي قيمه. لو هو كان بابليك، لو هو كان برايفت او بروتكتد بنعمل سيت هنتعرف عليها دلوقتي. ادينا له قيمه. ازاي نستخدمه؟ برضو نفس الشكل، نكتب اسم كلاس وسكوب اوبريتور، وطبعا لازم نكتب اسم الفيلد، مش اسم الفيلد بس، نكتب كمان الساين دولار. نعمل ران تاني للبرنامج كده. تمام، اشتغل من غير اي مشاكل. في واحد هنا هيقول لي احنا ليه طيب محتاجين الستاتيك كيبورد؟ اقول له لحضرتك ان احنا محتاجينها لما نيجي نعمل مجموعه كبيره جدا من الاوبجكتس. بدل ما نعمل مجموعه كبيره من الاوبجكتس احنا ممكن نستدعي الفيلد والميثود الرئيسيه اللي احنا محتاجينها من غير ما نعمل اوبجكت. تخيل لو عندك 100 يوزر وال100 يوزر دول كل ما يستدعي فانكشناليتي معينه لازم تعمل له اوبجكت جديد. كل ده بيأثر عندك في الميموري، ونتخيل ان كل الفيلد دي كل الميثودز موجودة عندك في الميموري على هيئة اوبجكت. فطبعا السيرفر عندك هيكون تقيل جدا لان انت كاتب سكريبت بيستهلك ريسورسز جامد جدا من الميموري، وكذلك الموقع كمان هيكون تقيل جدا في الرد على المستخدم. فانا مثلا هستخدم الميثود اللي اسمها سيف اكتر من مرة لكذا يوزر، فمش شرط اني اعمل كل مرة اوبجكت من الكلاس عشان اقدر اعمل سيف للبيانات دي. تمام، تعالوا نكمل عشان توضح اكتر الصورة. انا عملت كده 2 فيلدز static وواحد فيلد non static عشان اقدر اوضح ان اي كلاس ممكن يحتوي على فيلدز static و non static فيلد، زائد كمان ان هو ممكن يحتوي على static methods و non static methods. تمام، دلوقتي هنتعرف ازاي نستخدم الستاتيك فيلد جوه الميثودز اللي هي تعتبر setter and getter او اي ميثود تاني. تعالوا نشوف ازاي بيحصل الكلام ده. كنا الاول بنكتب كده this password بيساوي password بالشكل ده، وبنعمل نفس الكلام لما نيجي نعمل getter بنعمل return لنفس الخاصية. طب تعالوا كده نستخدم نفس الاوبجكت اللي احنا كنا مستخدمينه قبل كده ونقول له user1 set password ولتكن مثلا اي حاجة 1 2 3، وعاوزين نتعامل مع الباسورد. فمثلا هنقول له your password is، بعدين نكتب user1 get password. تعالى نشوف ممكن ايه اللي يحصل دلوقتي. برضو قال لنا ان انت استخدمت static property، المفروض ان انت تستخدمها بالشكل ده. ازاي نعالج المشكلة دي؟ تعالوا كده برضو تعالوا نشوف ازاي نعالج المشكلة دي. بدل ما نكتب this هنكتب حاجة تانية اسمها self keyword. هي بتعبر على ان
الفيلد ده عبارة عن فيلد ستاتيك، وطبعا لازم بعد بنكتب السيلف كيورد نكتب السكوب اوبريتور. سيلف كيورد زيها زي this كيورد في الكلاسز والاوبجكتس في البي اتش بي، بمعنى انها بتشاور على الكلاس ذات نفسه. تمام، تعالوا نعمل نفس الحكايه كده للباسورد للجيت باسورد ونعمل ران تاني. الحكايه مشيت طبيعي من غير اي ايرورز. جميل جدا. يبقى احنا عرفنا ازاي نستخدم الستاتيك فيلد عن طريق الميثودز شبه جيت ميثودز وست ميثودز، وعرفنا ازاي نعمل اكسسنج للفيلدز من غير ما احنا نعمل اوبجكت عشان ناكسس فيلد معين في كلاس محدد. تعالوا نشوف ازاي نتعامل مع الستاتيك ميثود. انا عامل ستاتيك ميثود اسمها سيف، كل اللي فيها اللي انا هقول له ايكو your name has saved بالشكل ده كده، وبعدين اقول له self وابين له النيم بتاعه، بعدين اقول له برضو your password has saved نفس الحكاية، بعدين اقول له self الباسورد عشان اعمل له اظهار للباسورد. بس خلينا نعمل هنا مثلا br وهنا كمان بريك علشان يبقى الفورمات بتاعنا كويس. نعمل كومنت على كل ده بقى، او خلي ده ممكن نشيل بس الايكو من البرنامج بتاعنا، بعدين نعمل سيف. نروح نشوف الصفحة بتاعتنا حصل فيها ايه. قال لنا your name has saved و your password has saved، وطبعا اظهر النيم واظهر الباسورد. طيب انا عملت اكسس للسيف ميثود ازاي؟ عن طريق ان انا كتبت اسم الكلاس، بعدين كتبت السكوب اوبريتور، بعدين كتبت اسم الميثود. تمام، وبكده نكون اتعرفنا على الستاتيك كيورد وايه هي فايدتها لينا، وكمان عرفنا ازاي نعمل لها اكسس عن طريق الميثود او خارج كلاس لو احنا عاوزين نعمل اكسسنج من غير اوبجكت للفيلد او للميثود. وعرفنا ليه احنا مش عاوزين نعمل عدد كبير جدا من الاوبجكت، عشان ده هيأثر معانا جدا مع الذاكرة بتاعة السيرفر بتاعنا اللي احنا هنعمل عليه السكريبت ده. اشوفكم في الفيديو اللي جاي مع الانهيرتنس. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، وسلام.